السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. الحمد لله هادشي اللي بغينا بالفوز كحقهم فريق الرجاء اللي كنبغوش عليه، وديما رجاء وديما رجاء حتى الموت، ديما رجاء. الحمد لله خويا، الحمد لله استطاع يتجاوز الازمة ديال كاس الاتحاد الافريقي وديال البطولة ورد الاعتبار لهاد الجماهير كاملة، الجماهير كاملة ديال المغربية، وخصوصا انت تشوف شحال ديال الجماهير السليمانية، خاصة الجماهير السليمانية. والحمد لله على الفوز هذا، ونتمناو ان شاء الله في البطولة الوطنية تجي المرتبة الثانية باش ان شاء الله نلعبوا العصبة ان شاء الله العام الجاي. عدة جماهير رجاوية من جميع أقطاب سيدي سليمان. أنا حاليا أنا ماشي ولد هنا، أنا ولد قرية السراغنة وجابتني الأقدار هنا وجيت تلاقى بارك الله فيك. وجيتي بالضبط تفرج الماتش على الماتش جيت الرجاء قبل الرجاء. الواحد تلك الملحمة ديال 1990 غناخذوها اليوم كعبره، غناخذوها اليوم كعبره باش نتوجوا باللقب من وسط قطر. الحمد لله عايشين في غمامه طالبين السلامة، نصرنا يا مولانا. رجاء ديما رجاء ديما رجاء ديما رجاء والرجاء. شوفوها فلوس البلاد كاع كليتوها البراني عطيتوها. الحمد لله وهذا اللي دافع باش نزيدو لقدام ان شاء الله، ونشاركو ان شاء الله العام الجاي في العصبة ديالنا ان شاء الله، وهذه غير البداية وديما راجع. ديما خضراء. وعلينا طبقتو شكون بغيتو تحاكمو. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.